للشيطان طيفا وإن للسلطان سيفا. أراكم أنا بينكم من جديد وبإيهاب آخر. من أنت؟ عرفتك، ولكن أريد أن أتأكد من غلظتك إن بقيت فيك أم تخليت عنها. لقيتك أول مرة وهذه الثانية ولم أتغير بينهما. فإلى أين؟ أما علمت بأن صاحب الشرطة قد ضمني؟ فنحن الآن معا، ولا أدري إن كنت أحمد لك أنك سقتني إليه أم ألعنك لما لقيت منك. لست أدري ما يكون بيننا في مقبل الأيام.
أهذا هو خليفة المسلمين؟ نعم، إنه هو خليفة المسلمين أمير المؤمنين عبد الله بن الزبير. إني لأرى عجبا. إطالته الركوع والسجود في صلاته، وهجوع الحمائم إليه. ليس عجيبا. أليس أبوه حواري رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأمه أسماء بنت أبي بكر الصديق، وكان أول مولود في الإسلام للمهاجرين، فحين ولد كبر المسلمون وفرحوا به، إذ كان اليهود يرددون على المسلمين بأنهم سحروهم ولن يولد لهم مولود، فرد الله كيدهم وولد عبد الله، ولقد سماه النبي عليه السلام بهذا الاسم وبارك. فلماذا قال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويل لك من الناس وويل للناس منك؟ لهذا القول حكاية. فقد جاء عبد الله يوما وهو صغير إلى بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان عليه السلام يحتجم، فلما فرغ أعطى الدم الذي أخرجته الحجامة منه إلى عبد الله، وقال له: يا عبد الله، اذهب بهذا الدم واهرقه إلى حيث لا يراك أحد. فلما غاب بالدم عن عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم شربه ورجع، فقال له عليه السلام: ماذا صنعت بالدم؟ قال: أخفيته في مكان بحيث لا أرى أخفى على الناس منه. فقال عليه السلام: لعلك شربته؟ قال عبد الله: نعم. فقال عليه السلام: لما شربت الدم؟ قال: شربته لأزداد به علما وإيمانا، وليكون شيء من جسد الرسول في جسدي، وجسدي أولى به من الأرض. عندها قال له عليه السلام: أبشر، لن تمسك النار أبدا، وويل لك من الناس وويل للناس منك. فمتى تراني ألقاه؟ فما جئت من الشام إلا لهذا. لا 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 تهولوا من شأن عبد الله بن الزبير، فأنا أعرفه، كثير الصيام، طويل الصلاة، لا يصلح لا للحكم ولا للسياسة. أما أخاه مصعب فأمره يشغلني، وإذا ما تمكنت منه بقتله وتشتيت من معه وإخضاع العراق، أكون بذلك قد هدمت الركن الأساس في دولة ابن الزبير. يا أمير المؤمنين، تذكر ابن الزبير ولا تأتي بذكر الخوارج، كأنما تغفل شأنهم وخطرهم. لا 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 أهون من شأنهم ولا أقلل من خطرهم، لكننا ابتلينا بأعداء كثر، إنما يتناحرون فيما بينهم حتى تقضي كل فرقة على الفرقة الأخرى وتكفيني أمرها، ولا يبقى في مواجهتنا سوى ابن الزبير. هذا في العراق وذاك في الحجاز، وهو الخطر الماثل. توقفوا يا قوم، توقفوا! لقد قتل المختار الثقفي وهذا رأسه. توقفوا! أنت القائد روح يطلبك.
هل طلبتني؟ ألا أسبق السلام؟ السلام عليك. وعليكم السلام. أجل طلبتك. اسمع يا حجاج، أم هل تحب أن أناديك كليبا؟ نادني بما يسهل عليك نطقه فأجيب. أفي هذا الاسم الذي اخترته لنفسك حنين إلى الجاهلية؟ أيقال هذا لرجل يعلم القرآن الكريم ويفقه فيه؟ فلماذا إذن؟ ألهذا طلبتني؟ لا، إنما أتساءل عن اختيارك لاسم كليب بن وائل سيد ربيعة في جاهلية العرب. أترى لأنه ساد وحمى وتجبر في حياته، أم لأن دماء كثيرة سفكت وسالت في مماته؟ إنه ملك عند العرب، ولست أنا إلا شرطيا في رهطك. لهذا طلبتني؟ قد بعث أمير المؤمنين بأوطيات الجند، وكنا نجري الأمر بدون ضبط أو حساب، وقد علمت أنك رجل قراءة وكتابة وذو دراية بالضبط والحساب، فأردت أن أوكلك هذا الأمر. قد أحسنت الاختيار. ألا تكف عن الادعاء والتباهي؟ بل حسن التدبير لما يوكل إليه، وإن كان من التباهي فلإعزازي لما أوليتني أيها القائد. التباهي أمامك والشدة أمامهم. لا تفعل. بلى، فالتشدد يوجد الشدة، والتراخي يهدر العزم ويذهب الهمة. قد رأيت أيها القائد أن جندك هؤلاء يتكئون على وسائد الكسل، حتى لا أنكر فيهم قدرتهم على... كفى، ولا أدري ما غايتك من قولك. أن توكل إلي أمر ضبطهم وتنظيمهم. ليس لك دراية. لكن بي عزم، والدراية تكتسب. افعل الآن ما طلبت منك، وأحكم من هذا على ذاك. هذا المال وهذا القرطاس لضبط الأسماء والحصص. همته سارت به وليس لي مثلها، وإلا لكنت سرت معه. إلى أين تبلغ به همته هذه؟ أما كان الأجد له أن يبقى في الطائف يعلم القرآن ويكسب أجرا؟ ماذا يكون عليه في حاضرة الأمويين غير نكرة غريب ضائع مضيع؟ وما كان عليه هنا وما يكون علينا كلنا هنا. ويحك يا محمد، أتنكر علينا ما نحن عليه في ديارنا؟ يا أبي، الديار لمن يسود فيها، لا لمن يقبل فيها بدع العيش وحسب. أترى أن أخاك كليبا يسود يوما حيث ذهب هاجرا دياره؟ إن بلغ ما يسعى إليه. وما الذي يسعى إليه؟ ما كان يصلح إلا لتعليم الصبيان، ولا أرى أن الشام تفتقد مثله. أترى يا أبي أن الحجاج ذهب لهذا؟ وهل يقدر على غيره؟ لا يذهبن بك حبك له إلى الشطط في شأنه، وإني أرى أن أخاك سيرجع إلى البيت ذات يوم خائب الرجع نادما. يهلك ولا يرجع. أبي، ما كان عليك أن تقول هذا ولو كنت متيقنا منه. ما كان عليك أن تقوله لأب. إني والله رغم ما كان منه أفتقده، وأرجو أن أراه يوما داخلا علينا الدار. اصطفوا واستقيموا. هذه أعطيات مولاي أمير المؤمنين بين يديه، ومن أتى بما يوجب الحرمان حرم منها، ومن استحق العقاب عوقب، ومن علت همته وحسن عمله نال. بأي سلطان تخاطبنا وأنت الغريب فينا؟
لا غريب في خدمة أمير المؤمنين، وقد تجشمت الصعاب وهجرت الديار وتحملت المشاق لأكون في خدمته. هذه تنفذ لتلك، فإياكم أن تستهينوا بمن هو أمامكم حتى لا يأتيكم من ورائكم ما لا تحسبون وتتقون. ما الذي أخرجك من الشام وأنت من أهلها؟ فعل عبد الملك بن مروان بأهلها. كثرت أفعاله حتى استطال زمنها، فلما صبرت ولما خرجت؟ أخرجني قتله عمرو بن سعيد بن العاص بعد أن أمنه. إن كان هذا فعله بذويه وأقاربه فكيف بنا؟ أما يوسع عليكم بماله ويضيق علينا ببطشه؟ هذا شأن الغاصب، وبنو أمية غاصبون. ما الذي ترجوه من مجيئك إلينا؟ أجاور الكعبة، لا إذن ببيت الله الحرام، فقد يكون لي في هذا أجر. لا أجر للقاعدين عند الله سبحانه وتعالى ولا عند خليفة المسلمين. فأوكل إلي يا أمير المؤمنين وستجدوني أهلا لذلك بإذن الله. قد عزمت على العمل في الكعبة بإعادة بنائها، وأن أدخل الحجر في البيت، وأن أصلح ما تشقق منها بفعل المنجنيق الذي رماها به مسلم بن عقبة أيام يزيد، وما أحرق من سقفها. فإن تم لي ذلك كسوتها بالديباج، وأنتم أهل الشام ماهرون في كل هذا، فيكن أجرك عند الله وعندي من هذا العمل. قد أكرمتني بهذا يا أمير المؤمنين. ائذنوا لي، فهذا أوان خلوتي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل أيها الشامي، أهلا بك. أثقلت عليهم يا حجاج. بل ثقلت همتهم، ولا يستقيم الأمر لك إلا بالشدة. فإن أثقلت عليهم فلكي أخفف عنك. في هذه الرقعة الأسماء والمراتب والأعطيات. أحسنت في هذه، سأحملها إلى مولاي أمير المؤمنين وأشيد بفعلك. فلم لا تقدمني بين يديه فينظر إلى صاحب الفعل؟ أبلغ طموحك أن تلقى أمير المؤمنين وتقف بين يديه؟ كان جدي ذا حظوة عند معاوية بن أبي سفيان، وكان أبي أيضا ذا حظوة عند أبيه مروان بن الحكم. أنت كثير الادعاء يا حجاج. كيف تتيقن من صدقي أو ادعائي إلا بالامتحان؟ إن نلت عند أمير المؤمنين ما أرجوه كنت سندا وعونا لك، فما أنا إلا رجل من رجالك وجندي من جندك. إذا تهيأ لهذا، فلا يكون الامتحان إلا من صاحب الأمر. هيا. عمل من هذا؟ رجل ضممته إلى شريطتنا، جاءنا من الحجاز في الطائف، وهو من ثقيف. وأين هو؟ ينتظر الإذن له. دعه يدخل. لكنه يا مولاي شديد الاعتداد بنفسه، كثير الادعاء. وبما يدعي؟ أن جده كان ذا حظوة عند معاوية،
وأن أباه كان ذا حظوة عند أبيكم. قد ذهب معاوية بمن كان حوله، وذهب أبي بمن كان معه، وأنا الآن بمن حولي ومن معي. لكنه يا مولاي يدعي أيضا. وما يهمني من هذا؟ أكثرت الحديث عنه يا ابن زنباع. ألا تدع الفرصة لي فأراه وأحكم؟ بلى يا مولاي. أدخل الرجل الذي في الباب والزم الصمت يا ابن زنباع. السلام على أمير المؤمنين وعلى من أكرمهم المولى عز وجل بأن وسع لهم في حضرة أمير المؤمنين وفضله. وعليكم السلام. أهذا عملك؟ أرجو أن يروقوا لأمير المؤمنين. ما رأيت تنظيما وضبطا كهذا من قبل. هو أهون ما أقدر على فعله يا مولاي، لكني لا أكتمه. إني فعلته وفي النفس ضيق منه. يا مولاي، هذه دولة بني أمية أعزها الله وأكرمها بأن جعلك على رأسها وصاحب الأمر فيها. هي دولة عربية وللعرب، لكن الدواوين فيها ما زالت تدون بالفارسية. أكمل. هي دولة العرب، لكن النقود فيها ما زالت نقود أباطرة الروم. إلى ما ترمي يا حجاج؟ أليس هذا هو اسمك؟ الحجاج بن يوسف الثقفي يا مولاي، وإني أرى هذه نقيصة لا يقبلها مولاي في دولة هو رأسها. سنفكر بهذا الأمر، وأحمد لك أنك ذكرته. لقد شغلنا عنه. قد سمعنا عنك من روح، ولكن أحب أن أسمع عنك منك يا حجاج. فبماذا تصف نفسك؟ يا مولاي، إني رجل لجوج لدود حسود حقود. لجوج لدود حقود حسود، هذه صفات في من كان مثلك. وأنت طامح، لكنها صفات تبقى في النفس إن لم تسندها الشدة والهمة، فإن كمنت قتلت صاحبها لا خصمه. أما الحزم والعزم والشدة يا مولاي فإني أستمدها من مولاي أمير المؤمنين إن أفاض علي من كرمه بها بما أخدمه به. يا روح، أوكل للحجاج ما هو جدير به وما يليق به من مهام. أطال الله بقاء أمير المؤمنين وأطال في عمري لأوفي نذري في خدمته. واجعل سبيله إلي ميسورا. ويحك ويحك ويحك، قد بلغت من نفس أمير المؤمنين في لقاء واحد موضعا جهدنا سنوات أن نبلغه وما بلغناه، لأنه نابع عندي من صدق النية والعزم. ألا تمدح نفسك إلا بذم غيرك؟ لا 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 لا، أخالفكم الرأي. إني أرى في عدم تعريب الدواوين وعدم تعريب العملة نقيصة خطرة. ربما كان الأمر كذلك، لكننا في أيامنا نواجه ما هو أهم من هذا وما هو ألزم بالمواجهة. الفتن والحروب تثور وتشتعل هنا وهناك. هذه لا تحجب العمران، لكل منها ما يستوجبها. ولقد راق لي رأي الرجل وجرأته في الإفصاح عنه، وأرى أن يقرب من مجلس أمير المؤمنين. كيف تأمن له يا مولاي؟ فقد خان من قربت. وهل بقي رأس من خان على كتفيه أم تدحرج عند قدميه؟ للموالي العطاء وللمعارض السيف. تعالوا.
افرشوا للحجاج فسطاطا بجانبه. لا أريد مظهرا أتمظهر به، بل أن تمدني بسلطة أقوم فيها بواجبي. أجل، الإغراء والإصلاء هما دفة الحكم يا عبد العزيز، فالمال خير وسيلة لاستمالة النافرين، والإصلاء بالتعذيب يلقي الرعب في نفس كل معارض لا يجدي معه كلام ولا عطاء، ولكن لا أريد لأي منهما أن تطغى على الأخرى. والآن ما هي أخبار العراق يا خالد؟ آخر ما بلغنا أيها الأمير أن شوكة المختار الثقفي انكسرت أمام مصعب بن الزبير بعد أن زهى بانتصاراته. نفس صغيرة زهت بانتصارات باهتة فيها من شلالات الدم أكثر مما فيها من الإنجازات. وماذا فعل مصعب بالثقفي ومن معه؟ لم يبلغنا هذا بعد أيها الأمير. لا بأس، لينتهي مصعب من المختار الثقفي وينظف ساحة العراق، بعدها سأتوجه إليه، فقد طال صبري على ابني الزبير. قل لي يا ابن زنباع، ويلك! منذ عدنا من لقاء أمير المؤمنين ما عدت تخاطبني بصفتي بل باسمي. ليس لقاء الأمير بل قربي منك، وبيننا المراتب أحفظها. فماذا تريد؟ أسأل كيف تنامون في هذه الدعة وتهجعون إلى وسائد الراحة، ومن حولكم ومن حول أمير المؤمنين ومن حول الخلافة تثور كل هذه الفتن وتشتعل كل هذه الثورات؟ تدبير أمير المؤمنين نار تشتعل وحطب يأكل بعضه بعضا، وأمير المؤمنين يرقب ويتمهل ثم يطفئ الجمر وينثر الرماد. هذا لا يحتمل تمهلا، وأوصال الدولة الأموية تتقطع، ويبقى الرأس ثابتا قادرا على جمعها وإعادة لحمتها متى يحين الحين. متى يحين الحين؟ يا لهذا التسويف المميت! الخوارج يرسون حكما وينصبون أميرا للمؤمنين، وعبد الله بن الزبير رسخ خلافته في الحجاز ونصب أخاهم مصعبا على العراق، والتوابون في الكوفة يندبون لكنهم يقاتلون، والمختار الثقفي يثور بالشيعة بعد مقتل الحسين. ولا أريد أن أقول فوق كل هذا فأي انتظار هذا وتمهل، وكلهم يريدون رأس الخلافة الأموية. أكثرت يا حجاج، وإني أرى أنك لم تغادر ديار أهلك إلا وقد أحط بكل أمر. لا أسير في درب إلا وأتبين خطوي فيها. وإلى أين يوصلك دربك هذا؟ الآن إلى خارج هذا المكان. بل انتظر لأشرح لك جلية هذا الأمر الذي استغلق عليك. اجلس. ما قلت إنه استغلق علي، لكني ألوم في التمهل فيه. وتسوق لومك صوب أمير المؤمنين. لا توقعني في الشرك يا ابن زنباع. إذن فأنا أقول لك إن غلب حماسك تبصرك. لا يغلب أي منهما الآخر يا ابن زنباع، فحماستي ذات بصيرة. فقل. إن أعداء مولاي الخليفة يقاتلون بعضهم بعضا، فالمختار الثقفي ومن معه ينكسرون بعد زهو انتصارات قائدهم، ويتركهم مولاي الخليفة لمصعب بن الزبير يستأصلهم ويهز قائدهم. فالخوارج ينقسمون على بعضهم شيعا وقبائل ويتمزقون،
والتوابون ينكفئون. ألا ترى أن أعداء مولاي الخليفة أشد عداء لبعضهم بعضا؟ فكيف يترك العراق لمصعب بن زبير؟ لن يبقى أمام مولاي الخليفة إلا ولدا الزبير، عبد الله ومصعب، وهو ما يدع مصعبا إلا لينتهي هذا من أمر المختار الثقفي ويستأصله، وقد كاد فيسير الخليفة لاجتثاثه. ماذا تقول فيما سمعت؟ قد سمعت الآن، أما القول فيه سيأتي أوله. ألم تنتهي حربك بعد؟ بلى، انتهت. فلما لا تتخلى عن سيفك؟ للهفتي إليك وشوقي غفلت عنه. لا تدع ساحة القتال تمتد إلى هذا المكان يا مصعب، فكلما رأيتك في لباس الحرب خشيت على حبي لك. دع سيفك جانبا. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما الأمر يا أخي؟ أين أجد خليفة المسلمين عبد الله بن الزبير؟ ماذا تريد منه؟ قد أركضت فرسي حتى كدت أهلكه لأحمل إليه هذا النبأ. مولاي أمير المؤمنين في خلوة، لن يقطعها لسماع نبأ منك. بلى، سيفعل إن علم بما جئت به، فقد أمرني سيدي مصعب أن أنفرد عن الجيش وتحول إلى هنا لأزف للخليفة هذه البشرى. أكنت في جيش مصعب بن الزبير؟ إلى أن تشتت جيش المختار الثقفي بين أسير وهارب وقتيل. والمختار الثقفي قتل. أيها الفارس، حملت إلينا ما تستحق عليه المكافأة. تعال لتستريح من سفرك وينتهي مولاي أمير المؤمنين مما هو فيه ويأذن لك. تفضل. رأس المختار الثقفي الكذاب، ضعه هنا. هل جمعتم الأسرى؟ أجل أيها الأمير، ونحن ننتظر أمرك فيهم. قيدوهم واحشروهم في السجن. ولكن ليأذن لي الأمير بقول. تفضل. لقد ارتكب المختار الكذاب فينا مقتلة عظيمة، وقام جنده بعظائم الأمور وقتلوا منا الكثيرين، وهؤلاء الأسرى كانوا في جنده وهم يده وأداته، فإن أبقيت على حياتهم فكأنك أهدرت دماء من قتلوا منا بأيديهم أيها الأمير. أهذا ما ترونه؟ أجل، فليقتلوا بما فعلوا، ونفوسهم بنفوس أزهقوها. اخرج واحمل أمري إلى الجند بقتل الأسرى. انتظر. هل قلت لي إن زوجتي الثقفي بين الأسرى؟ أجل أيها الأمير. أدخلهما إلي في الحال. خذ أيها الفارس قليله لما تكبدته من عناء، وكثيره للنبأ الذي جئتنا به. عد إلى الكوفة بأسرع مما خرجت منها به، وقل لأخي مصعب أن يرسل رأس المختار الكذاب إلي. رافقتك السلامة.
أنت أم ثابت بنت سمرة زوجة هذا. كنت أيها الأمير. أكان هذا كذابا؟ هو كما قلت. أطلقوا هذه المرأة وأحسنوا إليها جيدا. هيا. ما بك يا امرأة؟ هل جزعت؟ أكان المختار كذابا؟ لقد كان عبدا صالحا. الويل لك أيتها المرأة، أتقولين هذا وأنت بين يدي؟ أقوله وأنا بين يدي الله سبحانه. خذوها وأوثقوها في السجن وأبقوها إلى أن يأتي أمر أمير المؤمنين بشأنها ويأذن بقتلها. أما هذا الرأس فاحملوه إلى أمير المؤمنين. قد قتل الكذاب. أبلغك ذلك؟ من الكذاب؟ ابن أبي عبيد الثقفي. أجل، بلغني مقتل المختار. كأنك تنكر علي تسميته بالكذاب يا ابن عباس، وأراك تتوجع له محزون عليه. قتل قتلتنا وطلب ثارنا، واقسم إنه لا يصوغ له طعام أو شراب حتى يطهر الأرض من قتلة الحسين، فلما لم يترك لإتمام هذا؟ قد نكث الكذاب بعهده وأنكر مبايعته لنا، وبسط سلطانه فوق سلطاننا، وأقام دولته وامتد بها من العراق إلى المدائن، إلى أذربيجان، إلى أرمينيا. أما كان نصيرا لكم أمام الأمويين؟ ما أراد هذا، بل أراد دولته إسفين هدم في خلافتنا. ما كان له أن يرجع عن بيعة بايعها، وها قد أنهى مصعب دولته وأنهى معها حياته. لا أكاد أصدق أن هذا حدث حقا. بلى يا ابن عباس، سترى رأسه بين يدي، عندها ستصدق رؤية عينيك. إن كان الأمر حقا فقد بقيت عقبة عسيرة يا ابن الزبير، فإن أزلتموها فأنتم، وإلا فلا. تقصد عبد الملك بن مروان؟ لن يكون رأسه أثبت من رأس المختار الثقفي. أية قسوة انقلب إليها ابن الزبير لم تكن في أبيه ابن العوام، وما هي في أمه ابنة أبي بكر. هل بعثتم برأس المختار الكذاب إلى أمير المؤمنين في مكة؟ قد فعلنا أيها الأمير. وماذا عن الأسرى؟ هل انتهيتم منهم؟ هذا ما جئناك من أجله. ماذا؟ يضجون ويستصرخون الأمير الرأفة والرحمة. ألنتم لهم؟ يزعمون أن سيد الأمير قد أمنهم على حياتهم. لنرى ذلك. هيا. لست أدري أية سيرة تجمع بين قائدنا روح وهذا الغريب، فقد تمكن منه. أراك كثير اللين مع جندك أيها القائد. ليس هناك ما يستدعي الشدة بعد. فإن كان سترى منهم غير ما تراه الآن. فلما لا يعد اليوم لما ينتظرهم في الغد؟ وما الذي ينتظرهم؟ ما يعد له أمير المؤمنين. أصرت تدري ما يعد أمير المؤمنين وما يخفي الغد؟ لا خفاء فيه، بل إنه جلي بين.
تظن أن أمير المؤمنين قانع بما هو عليه؟ سلطان على جزء من هذه الديار، بينما تتمزق دولة الأمويين بين الخوارج والزبيريين، وكل استقل بما اقتطعه من الدولة ونصب نفسه خليفة للمسلمين. والله إن عبد الملك بن مروان لا يبيت ليلة واحدة إلا ويغرقه هذا الأمر، إلى أن يعيد توحيد دولة الإسلام تحت راية بني أمية. أترى هذا الرهط من الجند له سهم في همهم وعلت نفوسهم وقويت هممهم؟ اسمع يا حجاج، منذ جئتنا وأنا أسمع منك الكثير حول هذا الأمر، وأسمع معه الكثير من الادعاء، ولا تظهر حقيقة المرء إلا بالاختبار. ضعني في موضع الاختبار أيها القائد، وسترى من جندك غير ما تراه الآن. أما كنتم تتذللون وتسترحمون قبل أن تفعلوا ما فعلتم، وقبل أن تقتلوا من قتلتم، وقبل أن تلحقوا بالمختار الثقفي الكذاب الذي سفك دماء المسلمين فهدر بهذا دماءكم؟ أتموا ما بدأتم به فلا يبقى منهم حي. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! إذن فقد فعلها مصعب بن الزبير، وأرسل فيما أعلمتنا عيوننا رأس المختار إلى أخيه عبد الله في مكة. كيف امتد سلطان المختار الثقفي إلى كل تلك الديار ثم انكمش إلى رأس يتدحرج عند أقدام مصعب؟ قد كفاني مصعب بن الزبير أمر المختار الثقفي، وعلي أن أكفي المسلمين أمره. لا يستهان بأمر مصعب بن الزبير يا أمير المؤمنين. لا أستهين بأمره، لكن أعداء بني أمية يأكل بعضهم بعضا، ولن يبقى في مواجهتي إلا قويهم مصعب، فيطيب لي رأسه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هل من خدمة؟ أين أجد أمير المؤمنين عبد الله بن الزبير؟ جوار الكعبة المشرفة، يراقب أعمال البناء والإصلاح. ماذا تريد منه؟ ألا تسقيني أولا؟ حبا وكرامة. انتظر. الحمد لله. ألا تقول لي ماذا تحمل في هذا الخرج؟ هدية الأمير مصعب إلى أخيه أمير المؤمنين. علمت هذا، فما هي؟ لن يراها إلا أمير المؤمنين. إنه مقبل إلى الدار، فتريث إذن حتى تلقاه. تفضل. كيف ترى الأمر يا أمير المؤمنين؟ أحسنت صنعا أيها الرجل، جزاك الله خيرا. ما ظننت أن يقوم أحد برمي الكعبة وإلحاق هذا الضرر بها. أعداء الله يفعلون. سمعت يا أمير المؤمنين أنك كنت تسجد في صلاتك جوار الكعبة، بينما مسلم بن عقبة يرميها بالمنجنيق، فتتناثر الحجارة من حولك وتسقط عليك فلا تقطع صلاتك. وهل يقطع المؤمن وصالا بينه وبين ربه؟ لقد كنت بين يدي الله سبحانه وتعالى، فما كنت أجزع لما يصيبني. لقد حاصر جيش الأمويين مكة أكثر من مرة، ورماها مسلم بن عقبة بالمنجنيق، وحاول اقتحامها أكثر من مرة دون طائل. وبعد؟ أثناء الحصار وصل من الشام الخبر بموت يزيد بن معاوية، فتخاذل الجيش وتفرق الجند،
وتركوا ما تركوه في البيت العتيق من هدم وحرق. اذهب وارتاح أيها الرجل، فقد أحسنت عملك. أما ترجعين عما قلت في المختار؟ قد كان زوجا بارا بأهله وإماما بارا بالمسلمين، لكنه قتل الكثيرين منهم. قتل أعداء الإسلام. أراد ملك الدنيا بل ثواب الآخرة. وأرجو الله أن يشملني برحمته فيجمعني إليه في فسيح جناته. سيأتيك هذا، لكني لن أقتلك قبل أن يأتيني أمر أمير المؤمنين بقتلك، وأراه فاعلا ومعجلا به.